في كل مرة السيد براهمية يصرح ويقول بأنه العدائين مثل أبنائي، العدائين يحبونني. رأيك في مثل هذا الكلام؟ أنت رياضي وتعرف علاقة المسؤولين بالرياضيين، هل تعتقد بأنه كل الرياضيين مرتاحين لتواجد براهمية أم أنه فيه بكل صراحة رياضيين غير مرتاحين؟ والله ما على بالي أنا. لا تريد أن تجيبنا. لا أريد الدخل في هذا الأمر. علاقتك أنت به شخصيا؟ علاقتي أنا ما نتكلمش معاه في أمور، انا ما كنتش حاب نتكلم معاه في déjà في البرازيل، هو جا تكلم معايا وانا ما كنتش حابب يتكلم معايا. علاش ما كنتش حاب تتكلم معاه العربي؟ لانه انا ما نحبش الحقره هذه تاع رياضي demanda حاجات، وفر له الحاجات وسهل له الامور باش تكون التحضيرات تاعو مليحة. يعني انت حسيت بانه حقرك ما وفرلكش الامكانيات، وبعدين لما حققت المرتبة الخامسة جاي يتكلم معك في البرازيل. voilà، هذا هي اللي ما حبيتهاش انا. وبعدين واش قال لك في البرازيل؟ واش دار بيناتكم؟ هذا امور خاصة.